هننفذ في فيديو النهاردة. الغرزة دي غرزة سهلة جدا وسريعة وبتعلى معاكي بسرعة، وهي بتتكون من تكرار سطرين بس. سطر بيبقى عبارة عن غرزة الباف، وسطر بيبقى عبارة عن عمود بلفة. بتختاريها، ممكن تعمليها بلون واحد وممكن تعمليها بلونين، دي حاجة بترجع لك وبترجع لذوقك. غرزة حلوة جدا، وهي غرزة بارزة بتنفع ننفذ بيها مشروعات كتيرة في الشنط، في البلوفرات، بلوهات، هتبقى لطيفة جدا. هي بتتكون من تكرار الرقم 2، يعني هنشتغل 2 2 2 2 في عدد السلاسل بتاعتنا في السطر الأولاني. هبتدي نشتغل على طول. أنا مستعملة خيط قطن متوسط السمك، وبستعملها معاه إبرة رقم 3. هنبتدي نشتغل. عملت غرزة البداية في الأول، وهبتدي أعمل مجموعة من السلاسل، بلف الخيط وبطلع بالشكل ده. هعمل مجموعة من السلاسل بتتكون من تكرار العدد 2، وفي الآخر هزود 4 سلاسل. يعني مهما كان العدد السلاسل اللي انت هتعمليها تكرار العدد 2، في النهاية بتمسكي آخر غرزة وبتعملي 4 سلاسل زيادة. هكمل أنا القطعة بتاعتي ونرجع مع بعض. كملت السطر بتاعي اهو، اشتغلت 20 سلسلة وهزود عليهم 4 سلاسل. هزود ازاي؟ همسك السلسلة الاخرانية اللي انا اشتغلتها في 20 سلسلة كده، وهرتفع معاها 4 سلاسل. 1 2 3 4. بعد ما عملت عدد السلاسل بالمساحة اللي أنا عايزاها، ماسكة آخر سلسلة أهو وارتفعت 1 2 3 1 2 3 4 سلاسل. هلف الخيط بتاعي على الإبرة وهخش في السلسلة رقم 20 اللي أنا وقفت عندها، وهدخل كده من تحت الحلقة وهسحب الخيط وهعمل عمود بلف. هطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين، وكده يبقى معانا ال4 سلاسل اللي ارتفعنا بيهم وعملنا عمود بلف. هاخد سلسلة بعد العمود بلفة الأولاني، وهلف الخيط على الإبرة وهسيب تحت سلسلة، هسيب واحدة تحت وأخش في السلسلة اللي بعدها وهعمل برضو عمود بلف. والسطر بتاعنا كله هيبقى بالشكل ده، عمود بلفة سلسلة وبسيب سلسلة من تحت أهو. عملت عمود بلفة، هاخد بعد العمود بلفة سلسلة وهسيب سلسلة من تحت وأخش في السلسلة اللي بعدها هعمل عمود بلف، وهفضل شغالة السطر كله كده، عمود بلفة سلسلة واسيب سلسلة من تحت وهعمل في السلسلة اللي بعدها عمود بلف. هسيب سلسلة من تحت واخش في السلسلة اللي بعدها كده وهعمل عمود بلف بالشكل ده. بيبقى شكلها كده، عمود بلفة ونسيب سلسلة تحت ونعمل سلسلة بعد العمود بلفة ونكمل السطر كله للآخر. هكمل السطر كله للآخر ونرجع مع بعض. خلصت السطر كله وبقى شكله بالمنظر ده. هنبتدي نعمل السطر اللي بعديه بنفس اللون، لسه ما غيرناش اللون. هنرتفع 1 2 3 4 سلاسل وهنلف الشغل على ظهره. هنشتغل فين؟ شغلنا كله في الفراغات اللي احنا عملناها ما بين غرز العمود بلفة. هنشتغل غرزة باف. ازاي؟ هنلف الخيط على الإبرة وهنخش في الفراغ الأولاني بالشكل ده، وهنسحب الخيط وهنطلع لفوق بالشكل ده. 1. هنلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ التاني وهسحب الخيط وهطلع لفوق ادي كده 2، وتريحي ايديكي عشان تبقى كل الخيوط جنب بعض. هلف الخيط على الإبرة وهخش في نفس الفراغ وهسحب تاني الخيط وهرتفع لفوق ادي 3. هلف الخيط على الإبرة وهخش في نفس الفراغ وهسحب تاني وهرتفع لفوق ادي معايا 4 لفات. هلف الخيط على الإبرة وهطلع من كل الحلقات اللي موجودة معايا على الإبرة لحد ما هطلع من الناحية التانية بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة وهطلع من كل الحلقات، ومن الحلقة الأولانية اللي كانت بتاعة ارتفاع ال3 سلاسل هطلع منهم كلهم بالشكل ده. بعد ما طلعت من الحلقات كلها هقفل عليهم بسلسلة وهعمل كمان سلسلة، ودي تبقى أول غرزة باف عملناها. على طول هنلف الخيط على الإبرة وهنخش في الفراغ التاني وهنكرر نفس الفكرة. هنعمل غرزة باف من 4 لفات، 1 2 3 4 بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة تاني وهطلع من كل الحلقات اللي موجودة على الإبرة، مش هسيب ولا حلقة خالص، وهطلع من الحلقة الأولانية بالشكل ده وهقفل عليهم بسلسلة وهعمل كمان سلسلة. يبقى دي تاني غرزة باف موجودة معايا بالشكل ده. هكمل كده في كل الفراغات. هلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ وهسحب الخيط لفوق ادي 1 2 3
4 لفات في نفس المكان في نفس الفراغ اللي احنا طالعين منه، وهلف الخيط على الإبرة وهطلع من كل الحلقات اللي موجودة معايا على الإبرة ومن الحلقة دي كمان بالشكل ده، وهقفل بسلسلة وهاخد كمان سلسلة، بيبقى شكلها معايا بالشكل ده. وهشتغل في كل الفراغات غرزة بف من 4 لفات لحد ما نوصل لآخر السطر. كملت كده السطر بتاعي كله، وده بقى شكل الغرزة بتاعتي، شكلها لطيف. اخر غرزة اشتغلتها عملنا غرزة الباف الاخرانية وقفلنا عليها، بس ما خدناش غرزة زيادة. دلوقتي هبتدي ادخل اللون الجديد اللي انا عايزاه. بجيب اللون الجديد كده وباجي في اخر حلقة انا عملتها بدخل فيها الخيط بالشكل ده وبسحبه، وهبتدي ارتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4 سلاسل بالشكل ده. يبقى شبكت الخيط الجديد وارتفعت 4 سلاسل. هلف الشغل على ظهره كده وهبتدي اشتغل. اشتغلت في المكان ده 4 سلاسل، هلف الخيط على الإبرة وهخش في نفس المكان اللي انا ارتفعت فيه بالأربع سلاسل وهعمل عمود بلف في نفس المكان اللي احنا ارتفعنا فيه بالأربع سلاسل، وهاخد سلسلة. وبعد كده هشتغل فين؟ كل شغلي هيكون في الفراغات اللي ما بين غرز البف. هنرجع نكرر نفس السطر الأولاني تاني. هاجي في الفراغ اللي ما بين غرزتين البف بالشكل ده، هشتغل هعمل عمود بلف وبعدين سلسلة، وهاجي أخش في الفراغ اللي بعد كده اللي ما بين الغرزتين البف هعمل عمود بلف وبعد كده سلسلة، وهخش في الفراغ اللي بعده عمود بلفة سلسلة، وهفضل شغالة بنفس الطريقة دي لحد ما اخلص السطر كله عمود بلفة سلسلة في كل السطور، كأني بكرر السطر الأولاني اللي اشتغلت فيه. هكمل لحد آخر السطر ونرجع. كملت السطر كله للآخر. هنا آخر غرزة بنعملها فين؟ ما بين السلاسل اللي كنا مرتفعين بيها في الأول ما بين غرزة الباف. هنلف الخيط على الإبرة وهنخش ما بين السلاسل الارتفاع اللي كانت في السطر اللي قبليه وغرزة الباف، وبنعمل غرزة عمود بلف وبنفضل شغالين بنفس اللون برضو. هنرتفع 1 2 3 سلاسل وهنلف الشغل على ظهره، وهنكرر غرزة الباف اللي كنا بنعملها. هنلف الخيط على الإبرة وهنخش في نفس الفراغ ونسحب الخيط 1 2 3 4 بنفس الطريقة اللي بنعمل بيها غرزة الباف، وهنلف الخيط على الإبرة وهنطلع من كل الحلقات الموجودة على الإبرة بالراحة كده عشان ما ناخدش معانا حلقات من الحلقات الموجودة جوه، لأن الخيط اللي أنا شغالة بيه دوت ليه كذا فتلة في الخيط، فبتطلع بتعمل مشكلة شوية واحنا شغالين، لكن عشان بنشرح لما بنبقى شغالين بسرعة ما بنواجهش المشكلة دي. وهنقفل عليهم بسلسلة وهناخد سلسلة تانية، ودي أول غرزة بف. هنلف الخيط على الإبرة وهنخش في الفراغ التاني ونرتفع 1. خلي ايديكي مريحة في غرزة البف بتبقى شكلها أحلى. 2 3 4 وهنلف الخيط على الإبرة وهنطلع من كل الحلقات الموجودة على الإبرة معايا ومن الحلقة الأخرانية، وهنقفل عليهم بسلسلة وهنقفل وهناخد سلسلة كمان، وهنفضل شغالين بنفس الشكل ده في كل الفراغات. هنكرر تاني نعمل غرزة بف. هكمل السطر ونرجع. كملت السطر البف للآخر ودوت بقى شكله. هنبتدي نطلع بالسطر اللي بعد كده. احنا عملنا اخر غرزة بف في السطر ده كده اهو. هبتدي بقى اغير اللون عشان اكرر نفس الفكرة تاني. هاخد الخيط انا ما قطعتوش اللي ابتديت بيه في الاول وهلفه على اخر غرزة بف انا كنت عملتها وهخش بيه كده من الحلقة. هسحب الخيط ده كده شوية صغيرة، مشدش قوي عشان ما تبقاش الغرز هنا شادة من بعضها، وهبتدي هرتفع 4 سلاسل. 1 2 3 4 سلاسل بالشكل ده، وهلف الشغل على ظهره
وهلف الخيط على الإبرة وهشتغل في الفراغات اللي ما بين غرزة الباف وغرزة عمود بلفة. هنكرر تاني نفس الشغل، عمود بلفة سلسلة وهخش في الفراغ هعمل عمود بلفة سلسلة واخش في الفراغ عمود بلفة سلسلة لحد ما اكمل السطر كله. احنا كده بنكمل بنكرر تاني نفس الشغل اللي احنا عملناه. يبقى احنا شغلنا كله عبارة عن سطر عمود بلفة سلسلة عمود بلفة سلسلة، والسطر اللي بعديه بيبقى عبارة عن غرزة باف سلسلة غرزة باف سلسلة، وبنكمل بلونين عمود بلف سلسلة سطر غرزة باف سلسلة سطر، والسطر اللي بعديه بنغير اللون عمود بلفة سلسلة سطر غرزة باف سلسلة سطر وبنغير اللون. غرزة سهلة ولطيفة جدا وبتخلص بسرعة وبتكبر معانا بسرعة لحد فوق. احنا بس عشان انا بس عشان بشرح فايه شغالة بالراحة، لكن احنا لما بنشتغلها من غير شرح يعني انت بتنفذيها هتلاقيها سريعة جدا وطالعة معاكي على طول وبتبقى شكلها لطيف في الشغل. وصلنا لحد اخر غرزة عمود بلفة بالشكل ده، وهرتفع 1 2 3 سلاسل وبلف الشغل على ظهره وببتدي اكون غرز البف 1 2 3 لفات 4 لفات، واطلع من كل الغرز اللي موجودة معايا على الإبرة ومن الغرزة الأولانية وأقفل بسلسلة وكمان سلسلة وابتدي أشتغل في الغرزة اللي بعدها على طول غرزة باف. بتكبر معايا وبتتكرر هي كلها زي ما قلنا تكرار سطرين بس معايا في الشغل، وفي الآخر بيبقى شكل الغرزة بالشكل ده. غرزة لطيفة جدا وبارزة، ومن الظهر بتاعها كمان بتبقى شكلها لطيفة. هي غرزة وشها الوش بتاعها قريب للظهر بتاعها، وحتى في الجنب بيبقى لما بنستعملها بلونين بتبقى نضيفة، ممكن تنفذيها بلون واحد. ودي كان فيديو النهاردة ودي كانت غرزة النهاردة سهلة وبسيطة. نفذوا واتبسطوا بشغلكم. لو في اي كومنتات او اي اسئلة ابعتها سيبوها لي في الكومنتات وانا هرد عليها.